حياكم الله متابعين. هاي عندنا بوفيه 3 ابواب 1.5 متر داخل خارج صاج، الخارج مالته صاج 5 مليم، قواعد الفوق والاسفل يصير بلوك صاج 2.5. قياساتها العرض مالتها 1.5 متر، ارتفاع مالتها متر، النزال مالتها الغموج 60. طبعا هذا متروس خشب، والارضيات كذلك كل باب تحتوي على طبقة متحركة صح. اي استفسار طبعا كالعادة هاي الدرجة تعتبر بالدرجات الاولى. ليش؟ لانه الخارج مالتها صاج 5 مليم والداخل 4 مليم. قياساتها ذكرناه، قلنا العرض مالتها 1.5 متر، ارتفاع متر، والنزال 60. وهاي اخذ انت ومغمض لانه شغلها مرتب وقوي، والفوق والجوا معتمد على بلوك، والداخل صاج والخارج صاج. واي استفسار الرقم موجود كالعادة، تقدر تواصلنا على الواتساب وتحجز، وكل الهلا بيكم، واكو هم توصيل.